يا شباب هاي مشروع بسنية طيبة كلياته، الدفاع المدني كله يتوجه لهون. هاي المشروع بهذا ولا بناي. والخلق تحت رباه سلم أهلها واحمي المداخل والمخارج واحفظ بلاد المسلمين. أوقف عمو، قول لا إله إلا الله، قول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. زلزال يا أخوان، زلزال. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا رب يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله أكبر، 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 الله أكبر. يا رب يا رب يا رب يا رب، دخيلك يا رب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب دخيلك يا رب، يا رب دخيلك يا رب، يا رب دخيلك يا رب، يا رب يا رب. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يرضى عينك يا رب، يستر علينا يا الله. لا إله إلا الله. لا تخافوا، كلهم لا إله إلا الله. صل على النبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. له ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. Günlük ışıkları. الله أكبر. هاي سرمد الآن حي كامل، شارع كامل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.